السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. عواشر مبروكه، الصحة والسلامة ان شاء الله الرحمن الرحيم. نهار جديد، فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا الكتالوج ديال بيم. كاين فيه شي حويجات اللي يعني يستحقوا هكذايا نشاركهم معكم بالنسبة للناس اللي ما عارف شنو كاين في الكتالوج ديال نهار الجمعة ان شاء الله. اليوم عندنا غير صفحة واحدة ولكن فيها حويجات زوينين يعني في المتناول. نتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، ما تنساونيش من like و partage هكذا الفيديو بالنسبة للناس يعني اللي غتستافد منه. خليو لي j'aime، والناس اللي جديدة تشترك معنا في القناة. اول حاجة غادي نبداو بها هي هاد la table. هاد la table هادي اولا هاد الطبلة يعني كتقابل التمدد، يعني كتحل كتزيد كتطوال. هي العبار ديالها فيها 80 على متر و70 وكتزيد كتحل. الثمن ديالها 749 درهم. كي كتشوفوا الشكل ديالها جاي انيق الصراحة، جاي رائعة. يعني الطبلة كتمشي غير طبله بوحديتها بلا كراسة صافي. وهنا غادي ندوزو لهاد الخزانة هادي. الشكل ديالها زوين بصراحة. الطول ديالها فيه متر و75 سنتيم كي كتشوفوا، وجي الشكل ديالها زويون. شو كي دايرة، والعرض ديالها فيه 63 سنتيم. الثمن ديالها 499 درهم. كتجي رائعة في الشكل ديالها. غندوزو كذلك عندنا هاد الخلاط الكهربائي اللي ما كتجي معاه هاد le bol هادي وهاد الحامل ديالو، يعني ما كتبقايش تضيعي وقت وانت شاده ال batteur هكا تطربي به. كتخليه هكذا في هاد la machine ديالو او هاد الحامل ديالو و le bol ديالو معاه. الثمن ديالو فقط 149 درهم. كذلك كاين هاد الموقد الكهربائي او هاد la plaque اللي فيها يعني double plaque. الثمن ديالها كتجي ب 199 درهم. كذلك عندنا هاد الصحن الدائري اللي العبار ديالو 22 درهم عفوا العبار ديالو 22 سنتيم على 27 على 3 سنتيم في العلو. الثمن ديالو 34 درهم فاصلة 90. كذلك الصحن الثاني اللي هو مستطيل، العبار ديالو تا هو نفس العبار الاولاني 22 على 27 و 3 سنتيم في العلو، والثمن ديالو كذلك 34 درهم فاصلة 90. وعندنا هاد الفراقه هكذا بهاد الزليفات او هاد الاكواب فيها 7، كتمشي هكا للزبده ولا عسل ال confiture وهاد المسائل. الثمن ديالها 79 درهم فاصلة 90، يعني 7 بهذاك الحامل ديال الخشب ديالها، هي فيها 6 ديال هادوك الزليفات والحامل ديالها هي 7 ديال البياسات، كتبقى الثمن ديالها 79 درهم فاصلة 90. الشكل ديالها جاي زوين وعملية بصراحة. غادي نمشيو هنا. عندنا هاد الحكاكه او هاد المبشره. فيها 4 ديال الالوان، فيها هذا ال rose، فيها ال gris، فيها الموف، وفيها داك ال bleu او داك الزريرق مفتوح. الثمن ديالها 14 درهم فاصلة 90. واخر حاجة اللي هي هاد الشبيكه هادي ديال الواني او هاد الشبيكه ديال المعنات هكذا ديال الكوزينة، الثمن ديالها 34 درهم فاصلة 90. وهكذا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى ينال اعجابكم. ما تنساونيش من like، والناس اللي جديدة تشترك معنا في القناة باش هكذا ان شاء الله الرحمن الرحيم يوصلكم كل جديد. كنقول لكم شكرا على المتابعة، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ومرة اخرى تنقول لكم رمضان كريم، بالصحة والسلامة ان شاء الله الرحمن الرحيم، وعواشر مبروكه باش ما تمنيتو يا ربي. يلا نقول لكم السلام عليكم، فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.